حلوة يا جميل، سنة حلوة بهاء الدين، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة بهاء الدين. هالجنية كتير غبية أمي، من جايبتيها؟ سمعتي شو قال؟ قال أنا غبية، هو وأهله المفزلكين الأغبياء. لك منار، اتركك من اللعي والنق، هلا اركضي يا بنتي، اركضي، يلا اركضي، عنا شغل بدنا نلحقه. تعال تفرج، أحسن من السقالية، تعال ولا أحسن من هيك، أحسن من السقالية، كل النسوان. وهلا فيكم تاخذوا بأسعار كثير كثير حلوة بهذا المحل. يلا تفضلوا واشتروا من عنا، أهلا وسهلا فيكم. شو هالدعاية البايخة؟ ما بعنا من وراكم ولا وحدة، ما استفدنا من تهريجكم، انقلعوا من هون. شفت بحياتك دب وديك ببيعوا مكانس؟ أنا تأخرت. لوين؟ لوين رح يكون؟ على درس الباليه. بس لساتك لابسة ثياب الدب. مرحبا، تأخرت عليكم؟ يلا خلونا نبلش. يلا حبيبتي، جاهزين؟ يلا لشوف الوضعية الأولى. 1 2 3 4، لقدام، عجنب، لتحت، فوق، الركب لقدام، 2 3 4. خلوني أشوف الحركة. برافو، كمان برافو، على جنب، أيوة. كتير منيح، برافو برافو. لفي هيك شوي، برافو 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 عليكي، برافو عليكي يا شطورة. هيك كتير منيح، برافو. يلا بنهاية الدرس شو بنعمل؟ كنتوا بتجننوا بتجننوا حبيباتي. مع السلامة آنسة. مع السلامة يا فراشات، انتبهوا على حالكم. Bye آنسة. زهرة Bye يا حلوين. تعي. Bye. كيف كان درسك حبيبتي؟ ماما اليوم الآنسة منار قالت لي كثير منيح. شطورة، برافو عليكي. يلا. مرحبا. أهلين. زهرة عم تتقدم وعم تشتغل على حالها كثير منيح، ويمكن بالمستقبل تصيري رقصة باليه مشهورة، مو؟ شكرا إلك. بالإذن. مع السلامة. Bye آنسة. مع السلامة زهرة. Bye bye آنسة. Bye Bye. ما تأخرت ما هيك؟ لا حبيبي، هلأ خلصت الدرس، استناني لبين ما جهز حالي، ثواني ما بتأخر. طيب عم استناك. زياد ليش جبتني لهون؟ على أساس رح توصلني على البيت. هذا هو البيت. شو هالمزح الغليظ ولو؟ حبيت فرجيكي على البيت اللي رح نسكنه بس نتزوج. انت عم تحكي جد؟ اكيد عم تمزح. منار، تقبلي تتزوجيني؟ ها؟ ايه.